دايما بتتعمد تحرجني في اي مكان، بتحرجني مش عارفة ازاي اتصرف معاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم وفيديو جديد. من خلال تعاملنا مع الاشخاص اللي حوالينا بتقابلنا مواقف محرجة. ممكن يكون في ناس بتحاول ان هي تحرجنا عن قصد او من غير قصد. احنا بنتقابل مع الناس اللي حوالينا سواء في العيلة او في خروجات او في اماكن عامة او اي اماكن بتجمعنا بناس نعرفها. في ناس كده بتبقى بتحب ان هي تحرج الناس اللي قدامها، او بتبقى عايزة تبان ان هي منتصرة في الحديث، فتتعمد ان هي ترميلك كده سؤال يحرجك ويخليكي متلخبطة وما تعرفيش تردي عليها. ان شاء الله في الفيديو ده هنتعلم مع بعض ازاي نرد على الناس اللي هي بتتعمد تحرجنا دي او بتحرجنا من غير ما تكون قصده. خلينا كده عندنا حسن نية، هنتعلم ازاي نعمل ده. بس خليكي معايا لنهاية الفيديو علشان ان شاء الله هتخرجي من الفيديو ده وانتي عندك بعض المهارات اللي هتخلي عندك ثقة وهتعرفي تردي كويس على الناس اللي بتحرجك. خلال الاستشارات اللي بتجيلي في ناس كتيرة بتسألني وتقولي ازاي ارد على الناس اللي هي بتحرجني، وببقى مش عارفة ان انا اتكلم او بسكت او ممكن اتحرج قوي، وشي يحمر، ببقى مخنوقة، ممكن اسيب المكان، ببقى مش عارفة ارد على الناس دي، ازاي اتصرف معاهم. حابة اقولك بعض المهارات اللي هتخليكي عندك ثقة في النفس وهتقدري ان شاء الله انك تتخلصي من المواقف المحرجة دي. اول حاجة ممكن اي حد يعملها ان هو يسيب المكان اللي الاشخاص اللي موجودين فيه بيحرجوه، بس انا مش حابة المهارة دي علشان مش كل الاشخاص اللي ينفع معاهم الموضوع ده اننا نسيب المكان ونمشي. ده بنصح بيه للاشخاص اللي هم لسه ثقتهم بنفسهم يعني ضعيفة، فبالتالي ممكن لو حد قال لهم سؤال يحرجهم او اي كلام يرمي عليهم كلام، عارفين انتوا اللي هو يعني بترمي كلام، بتقول كلام كده من بعيد لكن هو انت المقصودة بيه. الاشخاص دي بتسمع الكلام ده وتفهم ان هو موجه ليها، فممكن ان هي وشها يحمر، ممكن ان هي تبكي، ممكن ان هي يعني يبان عليها الانفعال. فالاشخاص دي بنصحهم ان هم يسيبوا المكان، يعني يعملوا حجة اي حاجة. مثلا لو انت في مكان ومعاكي ولادك، انا قايمه اشوف الولاد، يعني انا رايحه اشوف الاكل اللي على النار، يعني اي حاجه، وتسيبي المكان فورا لغايه لما تهدي كده علشان ما يبانش عليك الانفعال وما يتحققش الغرض من الموقف، ان هو عايز يحرجك، عايز يوقعك، عايز يبينك ضعيفه. فلا، انت بتسيبي المكان فورا وبتمشي لغايه لما تهدي وتعرفي تفكري كويس ازاي اني انا اتخلص من الموقف المحرج ده. فدي اول مهاره عندك، انك تسيبي المكان اللي فيه الموقف المحرج وتمشي، بس ده مش مع كل الاشخاص، يعني انا برجحه. تاني مهاره عندك وهي انك تعبري عن استيائك. يعني انتوا قاعدين في قاعده كده وحد رمى سؤال بايخ او عاوز يعرف تفاصيل في حياتك، جوه حياتك قوي، زي مثلا السؤال الشهير انت بتقبضي كام؟ طبعا الناس ما بتحبش ترد على السؤال ده، فالشخص عمال يوجه لك السؤال انت بتقبضي كام؟ انت بقى ايه، متضايقه ومش عايزه تجاوبي، فبرضه مصر انت بتقبضي كام؟ ففي الحاله دي يعني عبري وقولي انا مش عايزه اجاوب مثلا، لا مش حابه ان انا اتكلم في الموضوع ده، فتعبري عن استيائك انك مش حابه تتكلمي في الموضوع ده. عايزه اقولك ان يعني هو قصد يحرجك، فانت لما بتعبري عن استيائك مش عايزه تجاوبي، مش عايزه تردي على السؤال، فده حقك. يعني مش هتقولي بقى تفكري انك هتحرجيه، لا انت كده مثلا هيقولوا عليكي، لا ده حقك ان انت مش عايزه تعبري او مش عايزه تتكلمي او مش عايزه تجاوبي، ده حقك تماما، محدش يقدر ينكره عليكي. تالت مهارة ممكن تعمليها مع الشخص اللي بيحاول يحرجك، وهو انك هتردي السلوك زي ما هو. يعني ايه؟ خدي من كلامه ورديه تاني ليه. يعني اللي بيسألك بيقولك قبضك كام، فما تتحرجيش، هو بيحاول يحرجك، لا خدي السؤال وردهوله تاني. هتقولي له طب انت قبضك كام؟ تمام، هو كده بقى مش هيعرف يتكلم ولا هيرد، هو بقى اللي هيغير الموضوع ومش هيعرف يحرجك. دايما يعني الاسلوب ده بيبقى ناجح جدا. اي حد بيسألك سؤال مش عايزه تجاوبيه او بيحطك في موقف محرج، انت خدي من كلامه وردهوله تاني. يعني لو حد بيقولك انت يا ما بقالك كتير ما بتسأليش، ده انت ما بتتصليش بينا، فقولي له طب وانت ليه ما اتصلتش تطمن علينا؟
تمام؟ يعني خدي من الكلام ورجعيه تاني لصاحبه. الطريقه دي حلوه جدا جدا وبتوقف اللي بيحاول يحرجك عند حده وما بيحاولش ان هو يجرب معاكي تاني. المهاره اللي بعد كده وهي انك تغيري الموضوع. يعني الموضوع مش عاجبك، مش عايزه تتكلمي فيه، هاتي موضوع تاني. هو لو فضل يحاول ويجرب ويجيب لك تاني الموضوع اللي انت مش عاوزاه، برضو غيري الموضوع. المهم ما تحققلوش الغرض ان هو يحرجك، غيري الموضوع على طول بحيث ان هو يزهق ويمل وما يحاولش ان هو يحرجك تاني. المهارة اللي بعد كده وهو انك الشخص ده اتكلمي معاه وجها لوجه. يعني انتوا قاعدين في قعده وهو بيقولك سؤال بيحاول ان هو يحرجك فيه او طريقته مش عاجباكي، قولي له كده لو سمحت كلمتين على جنب. خدي الشخص ده وروحوا في مكان لوحدكم وعبري له ان انت متضايقه من الطريقه بتاعته، مش حابه السؤال اللي هو بيساله. يعني الاحراج اللي هو بيعمله لك ده انت مش هتقبلي بيه، ولو هو استمر عليه فانت كمان هتحرجيه زي ما هو بيحرجك. فعبري له ان انت متضايقه ومش هتسكتي على ده، بس انت من رقي اخلاقك خدتيه على جنب وفهمتيه ده. تمام؟ فهو لو شخص يعني عنده نضج فمش هيعمل ده تاني، لكن لو هو مصمم فبالتالي انت خلاص، يعني هو زي ما بيحرجك فانت هتوقفيه عند حده بقى وتوقفيه قدام الناس وتعرفيه ان هو الاسلوب اللي متبعه ده غير لائق وما يليقش بيه وما ينفعش الناس كبيره وناضجه. المهاره اللي بعد كده وهي التجاهل. في ناس كده لما انت تجاريهم في الكلام بيزيدوا بقى ويفرحوا ويتبسطوا، يا ده انتوا جيتولي في ملعبي. لا، تجاهليهم في وسط الكلام، بيرميلك كلمه كده تضايقك تجاهلي ولا كانك سامعه حاجه. وده عاوز منك ان انت يكون عندك ثقه بالنفس اكتر، ان مفيش حد يهزك، محدش ليه عندك حاجه، محدش ليه السلطه ان هو يعيب فيكي. طالما انت ما بتعمليش حاجه تغضب ربنا لا في افعال ولا في اقوال، فخلاص المقياس بينك وبين الناس هو رضا الله سبحانه وتعالى. فتجاهلي، يعني ارمي ورا ظهرك الحاجات اللي ملاش لازمه، المواقف اللي ملاش لازمه ارميها ورا ظهرك، الكلام اللي ملوش لازمه ارميه ورا ظهرك، بلاش تقفي على كل حاجه. فالتجاهل بيبقى حل مناسب جدا مع الاشخاص اللي هي بتحاول تحرجك دي. فيعني لو قدرتي تعملي المهاره دي فدي كويسه جدا. المهاره اللي بعد كده وهي الابتسامه. انت لما يكون موضوع مش عاجبك ومش عايزه تردي عليه فبتعملي ابتسامه كده، ابتسامه كده زي ما بيقولوا يعني ابتسامه صفراء، بس هي مش صفراء ولا حاجه، ابتسامه يعني انا تمام. وبعدين ابتسامه كده بتعبر عن استيائك، مش عاجبني الموضوع ده، مش هتكلم فيه، فيعني خلص بسرعه لاني مش هتكلم فيه. المهاره دي بنعملها مع الناس القريبه قوي مننا، مش كل الناس. يعني مثلا لو اختك، لو صاحبتك، لو حد قريب منك، خلص وبعدين بيفهم من الابتسامه دي ان انت مش عاجبك الموضوع، فبالتالي يعني المفروض ان هو هيقفل الموضوع ده ومش هيتكلم فيه تاني. المهاره اللي بعد كده وهي تجنب الاشخاص اللي بيحاولوا ان هم يحرجوك عن قصد او غير قصد. الاشخاص دي يعني مش لازم انك تكوني موجوده معاهم، ابعدي عنهم، ما تتقابليش معاهم، يتجنبيهم تماما. فالحل ده برضو انا مش بحبه قوي، لان انت من حقك تكوني موجوده في اي مكان متاح لك انك تكوني موجوده فيه. فلو انت بقى يعني مش قادره فعلا ان انت تكوني موجوده معاهم فتجنبيهم تماما وما تقعديش معاهم في قعده، ما تتقابليش معاهم، ما تروحيش في المكان اللي هم فيه لو انت نفسيتك بتتاثر جدا جدا. فالحل ده برضو للناس اللي هي يعني ثقتهم بنفسهم مش عاليه قوي او نفسيتهم هشه شويه، فالحل ده هيكون مناسب ليكم انكم تتجنبوا الاشخاص اللي بيحاولوا انهم يحرجوكم. اخر حاجه بقى، اختاروا اصحابكم، اختاروا الناس اللي تكون قريبة منكم، اعملوا حدود حواليكم، مش اي حد يدخل الدايرة القريبة منكم. يعني الناس اللي هي بتفيدك، بتضيفلك لحياتك، هي دي الناس اللي تخليها قريبة منك، هي دي الناس اللي فعلا تطمني ليها. اما الناس اللي هي سامة، اللي هي بتضايقك، اللي هي بتحرجك، اللي هي يعني بتسبب لك مشاكل، فدي خليها بعيدة قوي عن دايرتك القريبة، خليهم بعيد يعني كل فين وفين لما تتكلمي معاهم. ناس تانية هتقولي طيب الناس دي ممكن تكون قريبة فعلا مني وهي في دايرتي القريبة، تبقى اعمل ايه؟ دول بتتجنبيهم، بتقللي معاهم الكلام، بتخلي الاحتكاك قليل جدا علشان مش هتقدري تتخلصي منهم تماما. وفي النهاية حابة اقولك يا ريت انك تحافظي على هدوءك وتضبطي انفعالاتك.
يا ريت اننا كلنا نعامل بعض باحترام، يا ريت نحب للناس اللي قدامنا زي ما بنحب لنفسنا، يا ريت كلنا نتعامل برقي وبنضج مع الاشخاص اللي حوالينا. احنا ككبار ما يلقش بينا اننا نتعمد اننا نحرج الناس او نتصيد الاخطاء او نقعد نتريق على بعض، دي حاجات بيعملها الولاد الصغيرين. فاحنا كناس كبيرة، كناس ناضجة، كناس المفروض ان هي عارفة دينها كويس، مش مفروض مننا اننا نعمل ده. فبوصيكم ووصي نفسي اننا نكون كلامنا حلو، نكون من المبشرين مش من الناس المنفرة. فأتمنى إن شاء الله إنكم تكونوا استفدتوا من الفيديو ده واستفدتوا من المهارات اللي ذكرناها. أي مهارة فيهم أنت عاوزة تتبعيها فلازم تدربي نفسك عليها. هتقفي قدام المراية وتعملي حوار كأنك بتتحاوري مع الشخص اللي هو بيحرجك، وجربي هتتكلمي معاه إزاي. دربي نفسك أكتر وأكتر، عززي ثقتك بنفسك. إن شاء الله مش هتتحطي في مواقف محرجة تاني، علشان أنت خلاص اتعلمتي إزاي تردي، وبالتالي محدش هيقدر ان هو يحرجك. اتمنى الفيديو يكون افادكم، واتمنى انكم لو عندكم اي مهارات تانية تكتبولي في التعليقات علشان نستفيد من بعض. واتمنى انكم لو لسه مشتركتوش في القناة تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل الفيديوهات ان شاء الله. واتمنى انكم تشاركوا الفيديو ده مع ناس كتير علشان فعلا نكون خير امة اخرجت للناس. واستنوني وفيديو جديد، ومع تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.